السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على ذاك صاحب المشروع تاع مؤسسة العشب الطبيعي، وين نقولوا باللي وين خرج بكلام، يعني كلام كون ذبحت سردوك كحل في وسط ال terrain، كنت ديت ذاك الشوا درتو في دارك اصاحبي. اي انا نقولها لكم، كو كاين عالم، ماشي عالم الثالث، انا تبان ليا لو كان كاين عالم الثامن كون رانا حنا مصنفين مع عالم الثامن. كي تشوف صوالح كيما هادو، عباك قعدت نهدر مع حبابي خارج، كاين الحبيب، كاين كادي، كاين فؤاد، نهدر معاهم، وهذا الحبيب في الالمان قال لي على بالك ممنوع تدخل بصباط، صباط normal، صباط وين ال terrain وين ال gazon ممنوع من صباطك تاع صباط تاع costume ولا بنا ولا، قال لي ممنوع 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 ممنوع. قال لك في فرنسا ولا في الالمان ممنوع. حنا لا، الشوا normal. لا، كو جبتو المداحات، كو جبتو الزهوانيه في هذيك من الزهوانيه، وكو جبتو فما كو جبتو الرقاصات. لا، كو ما تلعب بالجزائر تجيبو ديروا شوا وديروا les chanteurs وجيبوا الرقاصات معاكم هذيك يرقصوا. لا، normal normal. وشكون انت؟ شكون اللي غبنك انت؟ كون جينا هاك نقول لك normal. هدر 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 خويا هدر. وانا قلت لكم في الفيديو اللي فات تاع البارح، قلت لكم هذو ماشي مساكين، ما تحصلوش في العساس، ما تحصلوش العساس. هذا ماشي انت ولا انا، هذو كويا هذا كويا قلبك كيف تدير في stop بير الجير، بغيت تدخل بير الجير دير في stop، يقول لهم هذا سلاك، هذا سراق، هذا يشوفك خاين. لا، normal. انت شكون اللي يهدر معاك؟ إيه، شو الهضرة كي دايرة تاعهم، شو تشوف. Voilà، والكتاب il faut الكتاب فتنة ماشي مليحه. فرحنا فرحنا l'équipe nationale، ومازال encore يلعبوا هنا ونفرحوا encore وخلاص. حنايا شوف، كل chantier نديروها هذه، كل chantier نديروها حاجة باش نجيبوا البركة aussi لينا، بركة ستاد نديرو. كون ذبحت عتروس بركه، جيبوا لنا البركه. كون ذبحتوا عتروس قلعتوا العين. ونديرو مشوي، c'est comme ça، c'est la responsabilité تاعنا و la piste n'est pas réceptionnée، personne n'est pas réceptionnée، نعرفوا. ستاد تاعك. وانا نقول لكم يا جماعة برحمة الوالدين، هذو بيبغوا يدافعوا، هذو بيبغوا يكون، انا نبدا نقول لكم يبغوا يعايروا بعضهم بعض، يقولوا دراهم الشعب وعلى رواحهم يقول لك داك ستاد تاعنا، تاعك لا تاعك، وحنا ندخلوا له، ها ما ندخلوش. ومين جو داخلين نشبعوا هراوه عند الباب، تشبع هراوه، تشبع هراوه عند الباب، الطيب هراوه باش تدخل تتفرج، القرمه في الظهر، ذو massage، massage تاع هراوه تديه، يديروك ماساج بالهراوه، يديروك ماساج بالهراوه. سي محمد، لا ستاد تاعكم، لا تاعكم، احنا قلنا تاعنا. لا، ديروا فيه مشوي، ديروا فيه حفلات. لا، ما normal. انتم شكون اللي يهدر معاكم؟ وشكون اللي قال لكم ما ديروش؟ ديروا ديروا، ارواحوا لهنا ستاد تاع الاسباني، ديروا، ارواح انا ارواحوا انا وما كاش مشكل، ديروا تاعكم هذه، احنا تاعنا ولا تاعكم. لا، ديروا ديروا، ما كاش مشكل كاع، ديروا ديروا خويا ديروا. لا، ديروا بركة في طول، بركة في طول، ديروا مشوي بركة، ياه بركة بالمشوي، ياه او بركة بالمشوي بركه. Voilà، والكتاب il faut الكتاب فتنة ماشي مليحه. فرحنا l'équipe nationale، ومازال encore يلعبوا هنا ونفرحوا encore وخلاص. واه لا، معليش معليش خويا معليش. لا لا، دير يهضروا، لا تاعكم. ما تنساوش ديروا لنا j'aime، partagez، عطونا commentaire على هاد الناس هذو. شوف، كل chantier نديرو هذه، كل chantier نديروها حاجة باش نجيبوا البركة aussi لينا، بركه. بركة والله، لا بركة هذا، بركة هذا، بركة بركه. غير مي يكون مغبون تفكر البركه، مي كان يضرب في الشوا كاع ما تفكرش بركه، ما تفكرش كاع العساس وما كلاشي. كوطيت غير العساس، agent sécurité اللي كانوا هذوك مساكين كوطيتهم. عرف واحد عساس قال لي والله، قال لي شمينا الدخان برك، قال لي الريحة وما شفناهاش، قال لي شمينا الدخان، الدخان برك. نديرو petit barbecue، نديرو مشوي، c'est comme ça. لا. فرحنا l'équipe nationale ومازال encore يلعبوا هنا ونفرحوا encore وخلاص. حنايا شوف، كل chantier نديرو هادي، كل chantier نديروها حاجة باش نجيبوا البركة aussi لينا، بركة ستاد. نديرو petit barbecue، نديرو مشوي، c'est comme ça، c'est la responsabilité تاعنا. الناس يقول لك البركة تصلي وكل شيء، وما يديروا بركة بالمشوي. يا ودي كانت خاصتكم الشابة الزهوانيه بركة ولد عمي والرقاصات. La piste n'est pas réceptionnée, le gazon n'est pas réceptionné. نعرفوا وال gazon، ال gazon لعبوا حنايا 2 fois 15 minutes، لعبوا entraînement تاع 3h30، l'entraînement la veille du match، وداروا الماتش وخدمنا جمعه. حنايا كنا في الاستاد 9، 9 تاع الصباح حتى الليل، ودرنا petit match. واللي في الحداده تاع المالي ما شفتوش 9، غبنتو 9، 9، 9 تاع الصباح، الليل 9 تاع 10. هي نضرو مساكين ضريتو. واللي راه في الحداده تاع المالي ما شفتوش، اللي راه في الحداده تاع تيندوف ما شفتوش، هذاك ما ينظرش حديده. هذاك اللي راه في الغيب، ratissage في الغيب ما شفتوش، mouchette، mouchette ما تعرفهاش ال mouchette. وبيناتنا وهذيك هي. واش صرا بالضبط؟ يعني ربما احنا واش صرا يعني؟ درنا، شوف، درنا petit match entre nous مع الخدامين، مع les Chinois. On a fait un petit match entre nous. ومن بعد après on a terminé avec un petit barbecue sur le goudron, hein, فوق ال parking، فوق ال parking، وهذاك هي، c'est tout. Donc ما كاينش، on a fait خبزه تاع gâteau en plus، خبزه تاع gâteau avec en forme de pelouse، 1 2 3 Algérie. هذيك هي، parce que كاع الناس فرحوا par la réussite du projet. كتبوها خطره اخرى كيما نتوما كاين ناس، واحد الناس، واحد الفئة mais يديروا 1 2 3 viva l'Algérie تاعنا. Rien, on n'a pas été informé que MJ Rodon, donc on n'est pas informé, mais s'il vient, on leur expliquera ce qui s'est passé, ce qu'on a fait. وباش نقول للناس، le stade n'est pas réceptionné. باش الناس باش يفهموا مليح، le stade n'est pas réceptionné. L'entreprise MCC a accepté la réception تاع الماتش تاع l'équipe nationale, mais le match n'est pas réceptionné, la piste d'athlétisme n'est pas réceptionnée, le gazon n'est pas réceptionné. Donc انا ما نجمش انا نجيب حاجة ماشي مليحة ليا. La piste n'est pas réceptionnée. Donc الناس قالوا داروا لنا machin, on nous a fait un petit barbecue sur le côté pour récompenser. Dans le monde. يا ودي والله العظيم نقول لكم كلمة، يا ودي شنو نقول لك، شنو نقول لك، قال لك هم يضحك وهم يبكي، هذه هي أنا فيها. وكان لقيت في البلاد الصرامة، يا ودي كان خاصك تجيب غير المداحات برك باش يكملوا الشوا. كودرت، انا نقول لك كودرت الشوا في الشركة تاعك ماشي داخل السطاد، وكديتهم لدارك السطاد تاعك نتايا. يا ودي والله مسكين، غير مشوي برك هذا مكان، دار مشوي برك هذا مكان، والله العظيم، والله العظيم نقول لكم ونعاود، لو كان كاين عالم الثامن، شي عالم الثالث، خاطر كان اللي يقول لك انتو l'Afrique عايشين في العالم الثالث، هذا صار دارها في شركة أوروبية، هذا يديرها والله ما يديرها كاع، يكمل المشروع تاعو يمد مفاتيح ويروح، روح تروح. هذا من تما، هذا عايش هنا في الجزائر، هذا عايش في الجزائر، ما فهمناش والله، ما فهمنا كاع، ما فهمنا، لا يهدر عربية ولا فرونسي ولا دارجة ولا ما فهمناش. مشوي، مشوي، دار مشوية ودار مشوي، ما دارش حتى زعما، ودار gâteau petite une tarte، 1 2 3 viva l'Algérie تاعنا، هذا ماشي تاعكم. حنايا نبدا نقولها لكم موتي، حنا خاطينا موتي، كلش تاعكم موتي. ودرت غير méchoui برك، درت méchoui، درت méchoui، ما درت حاجة واحدة اخرى. علاه يهضروا فيك؟ داروا فتنة هادو، كون ما داروش فتنه. لا، méchoui برك، درتو méchoui يا ودي.